السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برج الجدي حبايبي، برج الجدي هتكلم معاكم عن تحركين هامين جدا للكواكب تصنع معكم فارق كبير لمن يستغل المرحلة والطاقة. هتكلم معاكم عن فترة يحدث فيها تحرك للزهرة والمريخ. الزهرة كوكب المال والجمال، والمريخ كوكب الحركة والنشاط واستغلال الفرص التي تناسبك. هتكلم معاكم بالتفصيل، لكن تنويه كده الناس اللي بتتابعنا، دي قناتي التانية يا جماعة، يعني دي قناة التانية ليا مش القناة الأساسية، قناة تانية بتاعتنا ادعمونا فيها، بشرح فيها بالتفصيل تحركات الكواكب. القناة الأولى طبعا الناس اللي بتابعنا على القناة الأولى بتاعتي يعني بشرح فيها التوقعات اليومية والشهرية والأسبوعية. ادعمونا بالاشتراك. اللي عايز قراءة خاصة دايما أنا بكتب رقم القراءات على عنوان الحلقة، ونبدأ في ماذا يحدث من طاقة ومن ردة فعل، وكيف تستغلون تلك المرحلة بالتحركات الكوكبية الواعدة. أولا، الزهرة تنتقل إلى بيتك التاسع، وانتقال الزهرة إلى البيت التاسع ده بيت الرزق الكبير بأمر الله، ومرحلة تشهد على انفراجة. البيت التاسع هو برج العذراء، بداية يوم 9. المريخ ينتقل بعدها بيومين أو 3 أيام تقريبا، يوم 12، بداية من يوم 12 ينتقل المريخ إلى بيتك ال11 برج العقرب. طيب إيه تأثير الاتنين معاكم كده، وإزاي تستغل المرحلة؟ أولا الزهرة، وده التحرك الأول، وينتقل إلى بيتك التاسع يوم 9، وبداية من يوم 9 أنت من أكثر المحظوظين. ما تنسوش إن حاليا في انتقال هام جدا لعطارد في بيتك العاشر، بيت الخطط، بيت التقدم، بيت الانفراج ايضا، وبيت السمعه. فهتلاقي تدريجي خلال الفتره دي العين هتبقى عليك، هتبقى في خلال الفتره دي عندك القدره على الابتكار، عندك نشاط كبير هيزداد كل ما ندخل على المرحله. هتلاقي الامور معاك هتبقى افضل، وهتبدا تسيطر على امورك. بدايه من يوم 9 هنا هتبدا عند الكثيرين تغييرات إيجابية في كل شيء في حياتك، نفسيتك، أسلوبك، طريقتك، معاملة الناس ليك، العمل والمال والدراسة، وأيضا السفر. الزهرة تنتقل إلى هذا البيت، بيت رائع جدا. خدوا بالكم أنا قلت على شهر 10 ده من أكثر الشهور اللي فيه حركة للكواكب وفيه تحركات لجميع الأبراج واختلاف كتير في الحياة للكثيرين، لكن الأكثر تغيرا في الأبراج هم الأبراج الترابية، هم الأكثر سعدا. ليه؟ لأن الزهرة ده كوكب الجمال والمال، ينتقل إلى برج العذراء، ده برج ترابي، لذلك هو يعطي هنقول الهدايا للأبراج الترابية أكثر من الأبراج الأخرى. لذلك فبرج العذراء يمثل لك بيتك التاسع، ده بيت الحظ. فهتلاقي الأمور محتاجة منك إنك لا تبخل بمجهودك. يا جماعة هو في ظروف بتيجي، يعني مثلا في معطيات، في مؤشرات، في بدايات، او على الاقل نحاول نعمل المجهود المناسب خلال الفتره. في فترات بقول لكم ما تعملوش اي مجهود، مهما عملتوا يبقى في فشل لا قدر الله، لكن الفتره دي اقل حاجه هتبداوها هتعملوها وتشتغلوا عليها هتبقوا انتوا الاكثر نجاحا. كل الامور مهيئه، خاصه من يوم 9 بانتقال الزهرة لبيت الحظ، بيت السفر، بيت الانفراج، بيت العمل، بيت النجاح الكبير، الظهور الكبير، وأيضا النفسية. عشان أكون واضح، في يومين صعبين شوية ما قبل يوم 9، في يومين فيهم صعبين عشان الناس اللي بتعيش حاليا حالة صعبة نتيجة لوجود القمر في برج السرطان، يعني يوم 6 يوم 7 وهكذا. الفترة دي لغاية يوم 7 أو بنهاية يوم 7 بداية يوم 8 على حسب الدولة، في أيام بتبدأ قبل أيام. ففترة نوعا ما فيها صعوبة شوية، هي مرحلة وجود القمر في برج السرطان. لكن أنت خلال الفترات ما بعد هنقول بداية انتقال الزهرة إلى برج العذراء يحدث فك للنحس، فك لكل شيء، الامور هتبقى الطف. انا بتكلم ليه؟ لان فعلا في يومين صعبين قبلهم، قبل دخول يوم 9، تمام، عشان الامور تكون ماشيه كده ونفهم الدنيا ماشيه معانا ازاي. هل هو الضيق او توتر او عصبيه
هتدوم، لا ده هي فتره اللي هي بدات لما فرجت، تمام؟ يعني هتضيق شويه لكن هتفرج من باب واسع. إذا يوم 9 هو بداية الحظ وبداية الانفراج، ومع وجود طبعا عطارد كوكب التقدم موجود في بيتك العاشر، ده بيت الشهرة، بيت السمعة، بيت الانفراج أيضا، وبيت الخطط المستقبلية. نأتي إلى المريخ، وما أدراك ما المريخ، بانتقاله إلى بيتك ال11 برج العقرب. هنتكلم عن مرحلة صاخبة لن تتراجع عن النجاح، طريقك كله نجاح، علاقات رائعة هتبدأ معاك، مشاركات في أفكارك لشخصيات تدعمك. المرحلة ستكون من أكثر المحظوظين بالعلاقات الداعمة، كل العيون هتبقى عليك. عندك توليفة كوكبية بداية من يوم 6 كمان مش 9، أو من نهاية يوم 5، بوجود عطارد كوكب التقدم في بيت الشهرة والتحقيق الأهداف. يوم 9 وجود الزهرة كوكب الجمال والمال في بيتك التاسع، بيت الرزق بأمر الله. إلى جانب يوم 12 انتقال المريخ، وهنا المريخ يلعب لعبته معك بعلاقات جديدة رائعة، انفراجة في المشاريع، شراكات رائعة، طاقة رهيبة، طاقة رهيبة. تلاقي طاقة دعم، طاقة انفراجة، طاقة نجاح. أيضا كل شيء هتبدأ فيه دراسة، فأنت ناجح بأمر الله باكتساح. يعني اللي هتعمله فيه دراسة لعمل ما، دراسة جدوى عمل ما، دراسة في تعليم ما، أي شيء هتبحث عنه في دراسة أو هتبدأ فيه يتعلق بالتعليم أو العمل، أنت الأكثر نجاحا. إلى جانب العلاقات التي ستكون جدية وليست العلاقات الزائفة. تأثيرات رهيبة، تأثيرات رهيبة، لكن عليكم استغلال الفرص، عليكم العمل بجد في خلال فترة. ما تبخلوش بالعمل، ما تبخلوش بالظهور، اشتغلوا على قد ما تقدروا. في لحظات كده يا جماعة بتبقى فارقة، يعني في لحظات في الحياة استغلوها، هي اللي بتفرق معاكم. ما هو الفرصة بتيجي في لحظة، والوقت ده هو مرحلة اللحظات الفارقة اللي ممكن يحدث معاكم حظوظ كبرى في أي ما، قبول في عمل جديد، انفراج في أي شيء في حياتك. وصلت الفكرة؟ إذا نستغل تلك اللحظات الفارقة اللي هتبقى منها المرحلة القادمة، بداية من يوم 9 ويوم 12 بالتحركات الكوكبية الواعدة، وده مستمر معاكم لآخر الشهر. يعني معاكم انفراجة طويلة شوية، خاصة يوم 23 تنتقل الشمس أيضا لبرج العقرب بيتك ال11. دعم ورا دعم ورا دعم، فترة هتنسيك المرار اللي فات لو انت لا قدر الله مريت بمرار، والأغلبية مرت بمرار. إذا مرحلة استغلوها، هتشوفوا فيها الفرحة، هتشوفوا فيها السعادة، وبأمر الله انفراجة ما بعدها انفراج. هاي تاني تنويه يا جماعة، القناة دي جديدة، ادعمونا بالاشتراك غير قناتي الأولى. اللي عايز قراءة خاصة، بعمل القراءة طبعا مكالمة مباشرة زي ما بتكلم دايما، بعرفك كل شيء في حياتك. رقم القراءات موجود على عنوان الحلقة. يا رب كده حبايبي برج الجدي جماعة الأبراج تكون بأمن وأمان. السلام عليكم.